بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخافها صدق الله العظيم.